اللي قام بالتغيير، اللي قلت كاع الصحافة هنا خرج لنا امرابط. وغنقول زياش ميرسي بزاف. علاش حنا خويا غنبقاو ديما كنحلموا؟ علاش اخو جيبوا لنا غير ولاد البطولة يتقاتلوا لنا بركه. حنا ولاد البطولة رجال، غتجيب لي لا حارس لا راس حربه لا دفاع لا والو، ما كاينش، ما عندناش اخوتي. نكونوا واقعيين، المغرب ما دار والو. المغرب اخويا شنو دار في المباراة؟ ما دار حتى شي حاجة، لا تسعود لا والو لا دفاع. ديما حنا اللي حلموا، حلم حلم حلم. وميرسي بزاف المدربه، ميرسي، شكرا. تغيير اصاحبي، تغيير اصاحبي، راه ما كاين لا تغيير لا والو. خرج مرابط، خرج واحد كيتقاتل، مدخل لي واحد مسالي. علاش؟ علاش اخويا زياش؟ شوف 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 علاش حنا تاي، علاش حنا تا غيتماركي علينا البيش عاد غنتقاتلوا. دخل لي بحال كوت ديفوار، منتخب كوت ديفوار منتخب كشفنا واحد المباراة مزيانه، اليوم ما كاين لا مباراة لا والو. ما كاين تعصبش على زياش اصاحبي، واحد فرحنا صاحبي وترشحنا قلنا الحمد لله ما كاين والو. علاش حنا ديما نبقاو نحلموا؟ علاش؟ علاش شي نهار نقولوا عندنا منتخب غنعولوا عليه؟ علاش الجزائر عندها 22 لاعب كلها قوية، المغرب والو الا مرابط بوحدو. ما تدويش معايا، قول كلام الحق. ميرسي بزاف المدرب وزياش.